بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في الفيديو اللي فات اشتغلنا مع بعض الجزء الأول من المفرش. إن شاء الله في الفيديو ده هنشتغل الجزء التاني والأخير. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تكملة المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كنا في الجزء اللي فات اشتغلنا لحد ما وصلنا ان احنا شبكنا غرزتين الكلاستر مع بعض وبكده قفلنا السطر. تمام، دلوقتي هنشتغل في السطر ال11. احنا هنا عندنا 7 من العمود. بداية السطر عندنا هتبقى من على تالت عمود، فهندخل بمنزلقات لحد ما نوصل لتالت عمود. فهتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة من ال4 اللي كنا بنشتغلهم عشان نشتغل غرزة الكلاستر. كده 2 3 4، ومطرح ما قفلنا غرزة الكلاستر دي كده منزلقة ال5 وعلى العمود. تمام، وبتكرري كده على ال4 منزلقات ومطرح قفلة الغرزة وعلى العمود لحد ما توصلي ان انت تشتغلي منزلقة على تالت عمود. كده احنا اشتغلنا منزلقات لحد ما وصلنا لتالت عمود. 1 2 3. على تالت عمود هترتفعي 1 2 3 4، ودول بنعتبرهم عمود بلفتين. بعدهم 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهتاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود الرابع. تمام، هنشتغل 3 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل. أول غرزة، تسحبي اللفات وتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 على نفس العمود. تاني غرزة، تسحبي اللفات. كده اشتغلنا 2 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعلى نفس العمود اللي هو الرابع بتشتغلي الغرزة رقم 3. فاحنا كده هيبقى على رابع عمود بنشتغل 3 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل، فعندنا 2 من ال5 سلاسل. فين؟ على العمود الرابع. 1 2 3 4 على العمود الرابع اشتغلنا 1 2 3 من غرزة الكلاستر و2 من ال5 سلاسل. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. على العمود اللي هو الخامس بتشتغلي عمود بلفتين و4 سلاسل، 1 2 3 4. على العمود اللي بعده بنشتغل عمود بلفتين. تمام، فاحنا كده سيبنا اول عمودين واشتغلنا على التالت. تمام، وبعد كده اشتغلنا عمود 4 سلاسل، 3 من غرزة الكلاستر ما بينهم 5 سلاسل، وبعدين 4 سلاسل عمود 4 سلاسل عمود. بعد العمود التاني هتشتغلي 14 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. كده احنا اشتغلنا 14 سلسلة. الجزء اللي انا هبدأ معاكي فيه دلوقتي هو ده اللي هيتكرر معاكي عشان يبقى واضح معاكي. تمام، فاحنا هنا هتاخدي لفتين على الإبرة، وابتداء من على تاني عمود هتشتغلي عمود بلفتين، 4 سلاسل، 1 2 3 4. على العمود التالت عمود بلفتين. يبقى احنا كده سيبنا الأول واشتغلنا عمود على التاني وعمود على التالت، 4 سلاسل، 1 2 3 4. على العمود الرابع بتشتغلي اللي هما 3 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل. فهتكرري الجزء ده كده اللي هو 3 من غرزة الكلاستر و2 من ال5 سلاسل، ونرجع نكمل. كده انا كملتهم 1 2 3 من غرزة الكلاستر و2 من ال5 سلاسل، وعشان ما تتلخبطيش هيبقى الجزء ده كده باين عندك 5 من غرزة الكلاستر. تمام، بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4. وعلى العمود الخامس بتشتغلي عمود بلفتين، 1 2 3 4. على السادس عمود بلفتين، وبنسيب العمود السابع ما بنشتغلش عليه. يبقى احنا بنسيب اول عمود من السبعة ما بنشتغلش عليه، وبنسيب السابع.
بعد العمود اللي اشتغلناه على 6 عمود بتشتغلي 14 سلسلة، وال14 سلسلة دول بيعدوا من فوق غرزتين الكلاستر اللي هي كانت ال7 وال8، ويعدوا من فوق غرزتين الكلاستر اللي شبكناهم مع بعض، وبيعدوا برضه من فوق غرزتين الكلاستر الأولى والتانية. فهتشتغلي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، وتبدأي بقى من على ايه؟ من على تاني عمود اهو. تمام. تشتغلي بقى العمود بلفتين وتكرري اللي هو عمود بلفتين 4 سلاسل زي ما انت شايفه كده. الجزء ده كده فوقيه بيعدي ال 14 سلسله. تمام. يبقى انت عندك التكرار هيبدا من على العمود بلفتين الاول اللي اشتغلناه على تاني عمود. هتكرري الجزء ده كده لحد اخر السطر، واحنا لما هنيجي بقى في اخر السطر هنشتغلوا العمود الاول، يعني احنا كده كنا بادئينها من تاني عمود. تمام. هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي ال14 سلسلة بتاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي أول عمود، وعلى تاني عمود بتدخلي كده تحت المنزلقة تشتغلي عمود 4 سلاسل 1 2 3 4، وبتقفلي المنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي هما بنعتبرهم تاني عمود معاك. ده كده الشكل عندك، وزي ما انت شايفة عطينا شكل وردة هنا كده. السطر ال12 بدايته هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4، ودول 4 سلاسل ارتفاع بنعتبرهم عمود بلفتين اشتغلنا على تاني عمود. بعد كده 4 سلاسل 1 2 3 4، على راس غرزة الكلاستر بتشتغلي عمود بلفتين، بعده 4 سلاسل 1 2 3 4، جوه ال5 سلاسل عمود بلفتين، 4 سلاسل على راس غرزة الكلاستر بتشتغلي عمود بلفتين، 4 سلاسل جوه ال5 سلاسل بتشتغلي عمود بلفتين، 4 سلاسل 1 2 3 4، وعلى غرزة الكلاستر مطرح ما قفلنا الأعمدة كده بتشتغلي عمود بلفتين. فاحنا كده على مطرح ما كنا شغالين 3 من غرزة الكلاستر اشتغلنا فوقيهم 5 من العمود، 1 2 3 4 5. الجزء ده بس اللي بنشتغل جوه السلاسل، اما هنا هنشتغل على الأعمدة، وهنا برضه هنشتغل جوه السلاسل. هتشتغلي 4 سلاسل عمود على عمود، 4 سلاسل 1 2 3 4 عمود على عمود. تمام. بعد كده برضو بنشتغل 4 سلاسل عمود بالطريقة دي. هتشتغلي 1 2 3 4، وبتسيبي 4 سلاسل 1 2 3 4، وعلى السلسلة رقم 5 بتشتغلي عمود بلفتين. يعني سيبنا كده من هنا 4 سلاسل 1 2 3 4 عمود بلفتين على 5 سلسلة، 1 2 3 4 على 5 كده، وبيبقى باقي عندك بعدها 4 سلاسل برضه. هتشتغلي ايه؟ عمود بلفتين. يبقى احنا سيبنا 4 سلاسل رقم 1، وسيبنا ال4 سلاسل اللي هي اللي في الآخر. تمام. 1 2 3 4، وعلى العمود بتشتغلي عمود 1 2 3 4، على العمود اللي بعده بتشتغلي عمود. يبقى السطر كله هيمشي معاكي عمود 4 سلاسل 1 2 3 4، ونبدأ بقى نكرر. فأنا هشتغل معاكي الجزء ده مرة كمان وانت بتكرري هو لحد آخر السطر. التكرار هيبدأ معاكي من أول ما نشتغل العمود اللي على غرزة الكلاستر. هتشتغلي عمود 4 سلاسل، عمود جوه السلاسل اللي هي جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4، عمود على غرزة الكلاستر، 1 2 3 4، عمود جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4، عمود على غرزة الكلاستر، 1 2 3 4، عمود على عمود،
4 سلاسل، عمود على العمود اللي بعده، 4 سلاسل، عمود على 5 سلسلة، 1 2 3 4 على 5، 1 2 3 4 عمود على 5، 1 2 3 4، وهيبقى باقي عندك بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4 عمود على عمود، 1 2 3 4 عمود على عمود، 1 2 3 4، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي من على أول غرزة الكلاستر. أنا خليته من على أول غرزة كلاستر تمام عشان نعرف نعد كده. فاحنا هنا عندنا من أول غرزة الكلاستر أهو تمام، عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، يعني الجزء عندك فيه 11 من العمود 4 سلاسل. بتكرري بقى بالشكل ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال 12 بعد ما كررتي ومشى معاكي السطر كله عبارة عن عمود 4 سلاسل بالشكل اللي شفتيه ده. بعد ما اشتغلتي عمود على أول عمود و4 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على رابع سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها 4 سلاسل اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر ال 13 بدايته هترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. بعد كده بتشتغلي 1 2 3 4 وهنشتغل على العمود عمود تمام، 4 سلاسل، 1 2 3 4 على العمود اللي بعده بتشتغلي عمود، 1 2 3 4 على العمود عمود تمام. بنشتغل كده 4 سلاسل، 1 2 3 4 على عمود عمود، 1 2 3 4 على عمود عمود، 1 الجزء ده بنشتغله كله عبارة عن عمود على العمود وبعده 4 سلاسل، على عمود عمود وبعده 4 سلاسل، يبقى احنا كده اشتغلنا عمود على العمود وبعده 4 سلاسل لحد ما وصلنا للعمودين اللي كنا شغالينهم على ال 14 سلسلة. كنا شغالين واحد على الخامس وبعدين سيبنا 4 سلاسل واشتغلنا اللي بعده على السلسلة رقم 5. هنا بقى هتشتغلي غرزة كلاستر على أول عمود زي ما انت شايفة كده فوق السلسلة. هتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، وبعد كده بقى بتسيبيها مفتوحة وتروحي على العمود اللي بعده اللي هو تاني عمود اشتغلناه على السلاسل اللي بعدها. تشتغلي برضو غرزة كلاستر من 3 أعمدة وتقفليها بالشكل ده تمام. تقفليها وتشتغلي سلسلة وبعد كده تشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. يبقى احنا هنا بس اللي قفلنا غرزة الكلاستر وقفلنا عليها بسلسلة برضه. بعد كده بقى هتبدأي تشتغلي عمود 4 سلاسل. يبقى انت عندك على كل عمود احنا كان عندنا تحت 11 عمود في الجزء تمام. العمود الأول منهم كان بيبدأ من على أول عمود نقول، فاحنا بنشتغل على كل عمود عمود وبعده 4 سلاسل لحد ما نوصلوا للعمودين اللي كانوا فوق ال 14 سلسلة. بنشتغل غرزة كلاستر على الأول وما بنقفلهاش ونشتغل غرزة كلاستر على التاني، فكده اعتبر اشتغلنا غرزة كلاستر من 6 أعمدة. بعد ما أخدنا الأعمدة مع بعض قفلناها بلفات مع بعض، قفلناها بسلسلة واشتغلنا 4 سلاسل. هتمشي بقى الجزء ده كله عبارة عن عمود على العمود وبعده 4 سلاسل لحد ما توصلي للعمود اللي على العمود تمام، وتشتغلي بعده 4 سلاسل وهاجي اوريكي بقى الشكل هيبقى.
بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وبعده 4 سلاسل ووصلتي للعمودين اللي اشتغلناهم على ال 14 سلسلة. بعد ال4 سلاسل بتشتغلي غرزة كلاستر على أول عمود وبتسيبيها مفتوحة، يعني بتسيبي لفة على الإبرة، غرزة كلاستر على العمود اللي بعده زي ما اشتغلنا كده المرة الأولانية. كده عندنا غرزة كلاستر من 6 أعمدة. ناخد اللفات كلهم مع بعض، وهنا هنقفل بسلسلة وبعدها 1 2 3 4. تمام. فاحنا هنا عندنا ما بين الغرزة دي اللي هي غرزة كلاستر من 6 أعمدة واللي بعدها عندنا من العمود 4 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كان عندنا تحت 11 اشتغلنا الغرزة على 2، فهنا عندنا 9 من العمود 4 سلاسل. بتكرري بقى الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي غرزتين الكلاستر اللي شبكناهم مع بعض 4 سلاسل عمود 4 سلاسل، بتقفلي بمنطلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها 4 سلاسل. وانتي لما تيجي تعدي كده هتلاقي عندك 9 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده 4 سلاسل. احنا هنا بادئين من على تاني عمود. تمام. السطر ال 14 بدايته هترتفع 4 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على ايه؟ على تاني عمود. 1 2 3 4 عمود على التالت، 1 2 3 4 عمود على الربع. واخر السطر هنيجي نشتغل عمود على العمود الاول، هيبقى كده عندنا هنا 4 أعمدة. بعد العمود الرابع عندنا هنا العمود الخامس اللي فوق غرزة الكلاستر اللي كنا هنا اشتغلنا 3 فوق التانية، ده هنشتغل عليه 4 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل اللي هو العمود الخامس. دي كده أول غرزة كلاستر، 5 سلاسل 1 2 3 4 5. تاني غرزة كلاستر على نفس العمود اللي هو الخامس، كده عمودين 3 1 2 3 4 5 سلاسل، ونشتغل غرزة الكلاستر التالتة على نفس العمود، واحد 2 3 4 5 وغرزة الكلاستر الرابعة. يبقى احنا على العمود الخامس بنشتغل 4 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل، فبيبقى عندنا 4 من غرزة الكلاستر و3 من ال5 سلاسل اهو. ده كده اهو. بص من بعد كده 1 2 3 4 5. لما بنشتغل العمود الرابع ما بنشتغلش بعده سلاسل، بنشتغل بعده على طول كده 1 2 3 4 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 من ال5 سلاسل. نفس الكلام بعد غرزة الكلاستر الرابعة بنشتغل على أول عمود يقابلك اللي هو هيبقى العمود السادس عندنا، بنشتغل عليه عمود ومفيش فرق سلاسل بين غرزة الكلاستر والعمود. تاخدي بالك كده عشان المفرش ايه ما يكشكش معاكي. هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4 وعلى العمود عمود اللي هو العمود السابع، 1 2 3 4 على التامن عمود، 1 2 3 4 على التاسع عمود، 1 2 3 4. وهنا هنشتغل فوق مطرح ما قفلنا غرزتين الكلاستر كده، هنشتغل مطرح ما قفلنا اللفات هنا كده غرزة كلاستر واحدة من 3 أعمدة. تسحبي اللفات كده وبعدين بتقفلي عليها بسلسلة، واحنا هنا بنقفل عليها بسلسلة عشان ما تبقاش ايه مايلة معاكي كده لو اشتغلنا ال4 سلاسل على طول. تمام. هتشتغلي 1 2 3 4 ويبدأ معاكي التكرار. احنا عندنا اهو عارفين معانا هنا عندنا 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. فانت دلوقتي هتشتغلي التكرار اللي هو هتشتغلي 1 2 3 4
4 أعمدة، وعلى الخامس على طول مفيش فرق سلاسل بتشتغلي غرز الكلاستر اللي هما ال4 ما بين كل غرزة واللي بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، وبعد كده بقى بتشتغلي العمود وتشتغلي على كل عمود عمود. أنا هشتغل الجزء اللي اشتغلته معاكي هنا، الفرق بس إن أنا هيبقى عندي زيادة هنا أول عمود، تمام؟ هيبقى عندي هنا قبل الغرزة 4 أعمدة، فأنا هشتغل معاكي الجزء ده وهجوريكي شكله عشان ما نطولش الفيديو. أنا كده اشتغلت الجزء مرة كمان عشان يبان معانا. احنا هنا عندنا بداية الجزء أول عمود من 9، تمام؟ اللي هو أول عمود من 9 في السطر اللي تحت. فمن بعد غرزة الكلاستر اللي اشتغلناها على غرزة الكلاستر ام 6 أعمدة وبعدها 4 سلاسل بادئ أول عمود. فالجزء عبارة إن احنا هنشتغل على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود، وبعد العمود 4 سلاسل. أما العمود الرابع هتشتغلي عليه وتتنقلي على العمود الخامس على طول، مفيش فرق سلاسل. بتشتغلي على العمود الخامس 4 من غرزة الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل، فهيبقى عندك 3 من ال5 سلاسل. بعد كده هتتنقلي على العمود السادس تشتغلي عليه عمود على طول، مفيش فرق سلاسل بين غرزة الكلاستر الرابعة وبين العمود اللي بعدها، تمام؟ هتشتغلي برضو 4 من العمود، 1 2 3 4 ما بين كل عمود واللي بعده 4 سلاسل. بعد ال4 سلاسل اللي بعد العمود الرابع بتشتغلي غرزة كلاستر على غرزة الكلاستر وبتقفليها بسلسلة، وبعدين 4 سلاسل، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي من على أول عمود. فده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، وبيتكرر معاكي 12 مرة، تمام؟ تاخدي بالك كده وانت بتكرري لحد هنا كده، من أول العمود لحد ال4 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر. هتكرري كده ونيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر ال14 بعد ما كررتي واشتغلتي العمود على أول عمود وبعده 4 سلاسل هتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة، وبيبقى باقي عندك بعدها 4 سلاسل. فكده كمل معانا اهو، بقى عندنا قبل غرزة الكلاستر 4 أعمدة، تمام؟ 1 2 3 4. وده كده الشكل عندي. السطر ال15 بدايته هترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على تاني عمود. ده كده عندنا تاني عمود. تشتغلي 1 2 3 4 و4 سلاسل، 1 2 3 4 بيعدوا من فوق ال4 سلاسل، وتشتغلي على العمود التاني عمود 4 سلاسل، 1 2 3 4. فاحنا كده اشتغلنا عمود 4 سلاسل، عمود 4 سلاسل قبل غرزة الكلاستر، تمام؟ عندنا هنا 4 من غرزة الكلاستر، هتشتغلي على أول غرزة كلاستر منهم غرزة كلاستر، بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتشتغلي عمود جوه ال5 سلاسل. الجزء ده كده هيمشي معاكي غرزة كلاستر على غرزة الكلاستر وبعدها 5 سلاسل، عمود جوه السلاسل وبعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة كلاستر على غرزة الكلاستر. يعني هيبقى عندنا برضو 4 من غرزة الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 5 سلاسل، عمود 5 سلاسل. خمس سلاسل، 1 2 3 4 5، عمود جوه ال5 سلاسل. والتكرار بيبدأ معاكي من أول ما هنشتغل العمود على تاني عمود، تمام؟ 1 2 3 4 5، غرزة كلاستر على غرزة الكلاستر. واحد 2 3 4 5، عمود جوه السلاسل. واحد 2 3 4 5، غرزة كلاستر على غرزة الكلاستر. تمام؟ فاحنا كده فوق غرز الكلاستر عندنا 1 2 3 4 من غرزة الكلاستر بنشتغلهم فوق غرزة الكلاستر وغرزة كلاستر. بعد كده عمود، بعد كده 5 سلاسل، عمود 5 سلاسل مكررين 3 مرات، 1 2 3، تمام؟ قبل غرزة الكلاستر عندك 2 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده 4 سلاسل. هنا برضه هيبقى عندك
4 سلاسل عمود. فهتشتغلي 1 2 3 4 وبنشتغل العمود. احنا هنا مبنشتغلش على العمود اللي هو كان جنب غرزة الكلاستر على طول، هتشتغلي على العمود اللي بعده عمود 4 سلاسل وعمود. فعندنا برضو بعد غرزة الكلاستر الرابعة 2 من العمود. تمام، يبقى 2 من العمود قبل غرزة الكلاستر و2 من العمود بعدها. 1 2 3 4 4 سلاسل. تمام، التكرار عندك هيبدأ من أول العمود اللي اشتغلنا على تاني عمود. هنا بقى هنجمع العمودين دول مع بعض، اللي هو العمود اللي كان الربع تحت والعمود الأول، هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر. فهتشتغلي على أول عمود عمود وتسيبي منه لفة عليه، تتنقلي على طول على العمود اللي بعده تشتغلي عليه عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض وتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. لما بيتكرر معاكي بتشتغلي على تاني عمود. ده كده تاني عمود عندنا اهو، اللي هو احنا كنا بدأنا واشتغلنا 4 سلاسل ارتفاع. 1 2 3 4 عمود 1 2 3 4 وبتشتغلي غرزة الكلاستر. بنسيب بقى العمود ده وبنشتغل غرزة كلاستر على أول غرزة كلاستر زي ما اشتغلنا في أول جزء كده. بعدها 1 2 3 4 5. تمام، يبقى انت اللي هيتكرر معاكي ان من أول العمود اللي اشتغلناه على تالت عمود. تمام، وبعد كده بقى بتكرري بنفس الطريقة كده، ولما بتيجي على تالت عمود بتشتغلي غرزة كلاستر، بتعدي من فوق غرزة بتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، عمود على العمود اللي هو يعتبر الربع تحت وعمود على العمود الأول، بتجمعيهم مع بعض بالشكل ده. تمام، بتكرري بقى كده من أول العمود. الأربع سلاسل دول بيعتبروا معانا عمود، من أول العمود اللي اشتغلنا على تاني عمود لحد الأربع سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتكرري ونرجع نكمل. آخر السطر 15 بعد ما كررتي وآخر حاجة اشتغلتيها غرزة الكلاستر اللي من عمودين اللي فوق غرزة الكلاستر اللي تحت، وبعدها اشتغلتي 4 سلاسل. هتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. 1 2 3 جوه الرابعة كده، وبيبقى عندك بعدها باقي 4 سلاسل. احنا عندنا في السطر 16 الجزء بيبدأ معانا من أول الأربع سلاسل اللي بنعتبرهم عمود، يعني هيبقى عندنا عمودين في بداية الجزء ما بين كل عمود اللي بعده 4 سلاسل. فهترتفعي 1 2 3 4 ودول بنعتبرهم أول عمود في الجزء. لما بنيجي نكرر بنشتغل بدلهم عمود. 4 سلاسل 1 2 3 4 وبنشتغل على تاني عمود عمود. وأربع سلاسل 1 2 3 4. يبقى كده اشتغلنا عمود 4 سلاسل عمود 4 سلاسل. احنا هنا تحت عندنا 4 من غرزة الكلاستر. على أول غرزة كلاستر هتشتغلي غرزة كلاستر. بعد غرزة الكلاستر بتشتغلي 4 سلاسل. 1 2 3 4. يبقى على أول غرزة كلاستر اشتغلنا غرزة كلاستر واحدة. على العمود بتشتغلي عمود. يبقى غرزة كلاستر 4 سلاسل عمود 4 سلاسل. 1 2 3 4. على غرزة الكلاستر التانية هتشتغلي غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل. تشتغلي كده أول غرزة كلاستر، بعدها 4 سلاسل بعدها 5 سلاسل. 1 2 3 4 5 وتشتغلي على نفس غرزة الكلاستر التانية غرزة كلاستر. يبقى احنا هنا عندنا ما بين العمود وغرزة الكلاستر 4 سلاسل، لكن جوه ما بين غرزتين الكلاستر 5 سلاسل. 4 سلاسل عمود 4 سلاسل، أما هنا 5 سلاسل. بعدهم 4 سلاسل 1 2 3 4 وتشتغلي عمود على العمود. 4 سلاسل 1 2 3 4 وعلى غرزة الكلاستر التالتة بتشتغلي نفس الكلام كده غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل. تشتغلي كده أول غرزة كلاستر،
تاخدي اللفات وتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي تاني غرزة كلاستر. يبقى على تالت غرزة كلاستر تحت اشتغلنا غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل. بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، عمود على العمود. تمام كده، 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى غرزة الكلاستر الرابعة بنشتغل غرزة كلاستر واحدة بس زي ما اشتغلنا على الأولى غرزة كلاستر واحدة بس. تمام، يبقى انت عندك في الجزء ده على غرزة الكلاستر الأولى اشتغلنا غرزة كلاستر 4 سلاسل، عمود على عمود، 4 سلاسل. على التانية غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل، عمود، 4 سلاسل، عمود، 4 سلاسل. على التالتة برضو غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل، 4 سلاسل، عمود، 4 سلاسل. أما على الرابعة بنشتغل غرزة كلاستر واحدة بس زي ما اشتغلنا على الأولى. عندنا هنا 2 من العمود قبل غرزة الكلاستر، فهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، عمود على أول عمود يقابلك، 1 2 3 4، عمود على تاني عمود. يعني عندك قبل غرزة الكلاستر الأولى 2 من العمود، وبعد غرزة الكلاستر الرابعة 2 برضو من العمود. بعد العمود التاني بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، بيعدوا من فوق غرزة الكلاستر اللي اشتغلناها من عمودين، على كل عمود اشتغلنا عمود. تمام، تروحي بقى على أول عمود ويبدأ معاكي التكرار اللي احنا اشتغلناه دلوقتي. تمام، ده كده بيبقى الشكل عندك. يبقى انت عندك البداية من أول العمود الأول، تمام، بداية التكرار لحد ال4 سلاسل اللي بيعدوا من فوق غرزة الكلاستر. فبعد العمود بتشتغلي 4 سلاسل، عمود، 4 سلاسل، وبتلاقي بقى غرزة الكلاستر بتشتغلي عليها غرزة كلاستر وبتكرري نفس اللي اشتغلناه، تكرار من على العمود الأول بدايته لحد ما بتشتغلي ال4 سلاسل اللي بيعدوا من فوق غرزة الكلاستر. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 16 بعد ما كررتي واشتغلتي ال4 سلاسل اللي بيعدوا من فوق غرزة الكلاستر اللي من عمودين، بتقفلي بمنزلقة على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر 16. السطر 17 هنشتغل على أول عمود غرزة كلاستر، ودي هتبقى غرزة الكلاستر التانية. تمام، يعني احنا هنا هنشتغل على العمود ده غرزة كلاستر ونكملها بغرزة الكلاستر اللي هي هتبقى زي تحت كده غرزة كلاستر من 6 أعمدة. فهنا هترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتشتغلي على العمود عمودين، بتسيبي من كل عمود منهم لفة على الإبرة، يعني نشتغل غرزة كلاستر. تمام، هنيجي في آخر السطر بقى نشتغل غرزة الكلاستر ونجمعهم الاتنين مع بعض. بعد كده بتشتغلي 1 2 3 4، وعلى العمود بتشتغلي عمود، 1 2 3 4. التكرار عندك هيبدأ من أول ما هشتغل معاكي على أول غرزة كلاستر في السطر اللي تحت. تمام، هتشتغلي على أول غرزة كلاستر واحدة بس. بعدها هتشتغلي سلسلتين عشان في السطر الجاي هنقفله الفرع الورقة دي كده. تمام، فهتشتغلي سلسلتين، عمود، وسلسلتين. يبقى احنا اشتغلنا على غرزة الكلاستر الأولى، اشتغلنا عليها غرزة كلاستر، بعدها سلسلتين، عمود، سلسلتين. هنا كان عندنا غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل، هتشتغلي على أول واحدة منهم غرزة كلاستر. بعدها بتشتغلي 19 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
17 18 19 زي ما كنا بنشتغل تحت كده 19 سلسلة. على غرزة الكلاستر التانية بتشتغلي غرزة كلاستر. فاحنا كده على غرزتين الكلاستر اشتغلنا على اول واحدة غرزة كلاستر، بعدها 19 سلسلة، وعلى التانية اشتغلنا غرزة كلاستر. تمام، ده كده هيبقى الشكل عندك. بعد كده بتشتغلي سلسلتين 2 بس، 1 2 عمود على عمود وسلسلتين 1 2، وهنا برضو هنيجي في اخر في السطر الجاي نقفلهم مع بعض، فعشان كده بنشتغل سلسلتين 2 عشان نقرب المسافة. هتشتغلي بعد كده عندنا هنا تحت غرزتين كلاستر ما بينهم 5 سلاسل، فهيبقوا عندنا غرزتين كلاستر ما بينهم 19 سلسلة زي كده. هنا كده هتشتغلي غرزة كلاستر، تسعتاشر سلسلة، دول بقى في السطر الجاي هيتقفلوا مع بعض. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19، وتشتغلي غرزة كلاستر على غرزة الكلاستر اللي بعد ال5 سلاسل. يبقى احنا كده زي ما انت شايفه عندنا اهو ده كده الشكل عندك. تمام، التكرار بيبدا معاكي من اول غرزه الكلاستر اللي اشتغلناها على اول غرزه كلاستر. تمام، غرزه كلاستر سلسلتين عمود سلسلتين، وبعدين غرزه كلاستر 19 سلسله غرزه كلاستر، وبعدين سلسلتين عمود سلسلتين غرزه كلاستر 19 سلسله غرزه كلاستر. تمام، هتشتغلي بعد كده سلسلتين 2 1 2 وعمود على عمود وسلسلتين وغرزة كلاستر على غرزة الكلاستر اللي كانت لوحدها، اللي هي كانت الرابعة تحت. تمام، ده كده الشكل عندك. يبقى احنا لما بنشتغل السلسلتين بنشتغلهم في الجزء ده كده عشان ال3 ورقات يتقفلوا في السطر الجاي. اما هنا بعد غرزة الكلاستر الأخيرة بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبعد كده بتشتغلي عمود على العمود و4 سلاسل، وعندنا هنا عمودين اللي هو العمود التاني من هنا، وبعدين اشتغلنا ال4 سلاسل واشتغلنا العمود الأول اللي هو أول عمود في الجزء. دول الاتنين هنشتغل عليهم غرزة كلاستر من 6 أعمدة زي كده. تمام، فهتشتغلي كده على أول عمود يقابلك اللي هو يعتبر التاني غرزة كلاستر وتسيبيها مفتوحة. اشتغلنا غرزة كلاستر من 3 أعمدة، نروح على العمود اللي بعده اللي هو أول عمود كان في الجزء معانا، نشتغل عليه برضه غرزة كلاستر من 3 أعمدة، وبعد كده بتاخدي اللفات كلها مع بعض بسحبة واحدة. تمام، ده كده الشكل عندك. تمام، بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، تشتغلي سلسلة تقفلي بيها وبعدين تشتغلي 4 سلاسل. يبقى كده قفلنا، خدنا اللفات واشتغلنا سلسلة قفلنا بيها، وبعدين اشتغلنا 1 2 3 4، وتبدأي بقى ايه تشتغلي على العمود عمود اللي هو كان تاني عمود تحت و4 سلاسل، ويبدأ بقى معاكي التكرار. تمام، لما تيجي تشوفي كده هتلاقي ان انت هيبقى عندك هنا بعد غرزة الكلاستر 4 سلاسل عمود 4 سلاسل، وبعدين غرزة الكلاستر اللي من 6 أعمدة، وبعدين 4 سلاسل عمود 4 سلاسل، ويبدأ بقى الجزء يتكرر معاكي. الجزء اللي هو هيبقى غرزة كلاستر سلسلتين عمود سلسلتين غرزة كلاستر 19 سلسلة غرزة كلاستر سلسلتين عمود سلسلتين غرزة كلاستر 19 سلسلة غرزة كلاستر سلسلتين عمود سلسلتين غرزة كلاستر، وهنا 4 سلاسل عمود 4 سلاسل غرزة كلاستر من 6 أعمدة 4 سلاسل عمود، بتكرري بقى كده بنفس الطريقة. تمام، زي ما انت شايفة الجزء سهل جدا وبسيط. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 17 بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل اللي بعد العمود هنشتغل على العمود غرزة كلاستر من 3 أعمدة،
واحنا كنا شغالين في الاول غرزة كلاستر دي كده اللي هنشبكهم في بعض. هتدخلي كده مطرح ما قفلتي اللفات، تسحبي الخيط وتعدي من على اللفات اللي على الابرة كده. جمعنا غرزتين مع بعض اهو، بقت غرزة كلاستر من 6 أعمدة زي اللي كنا بنشتغلها اهي. تمام. احنا دلوقتي هنشتغل السطر ال18، والسطر ال18 ده اخر سطر معانا في المفرش، فهنشتغله زي ما اشتغلنا السطر العاشر كده، يعني هيبقى من فوق كله بغرز الكلاستر. تمام. عشان تدينا شكل اللاسيه. اول حاجه انت هتدخلي كده بمنزلقه على السلسله. تمام. وهترتفعي سلسلتين، 1 2، ودول كده بنعتبرهم نص عمود. احنا بعد كده هنشتغل على غرزة الكلاستر مطرح ما قفلناها نص عمود، فاحنا كده ارتفعنا سلسلتين باعتبارهم نص عمود. بعد كده هتشتغلي غرزة كلاستر، فهتشتغلي 1 2 3 4، تاخدي لفتين على الإبرة وبتدخلي على تاني سلسلة تشتغلي عمودين، بتسيبي من كل عمود لفة على الإبرة. فاحنا كده يعتبر على النص عمود اشتغلنا غرزة كلاستر. تقفليها وتشتغلي فوقيها غرزة كلاستر، فبتشتغلي 1 2 3 4 سلاسل وعمودين غرزة الكلاستر، بتشتغليهم بنفس الطريقة اللي اشتغلناها تحت. بتدخلي جوه أول لفتين كده وتشتغلي أول عمود، وبعدين في نفس المكان كده تشتغلي تاني عمود وتقفليها كده. احنا اشتغلنا غرزتين كلاستر ورا بعض. تمام. عدوا كده من فوق ال4 سلاسل عمود 4 سلاسل. هنا بقى هنقفل غرزتين الكلاستر دول مع بعض، فهتاخدي كده لفتين على الإبرة وتشتغلي أول غرزة كلاستر وتسيبيها مفتوحة. يبقى كده اشتغلنا أول غرزة كلاستر. تمام. على غرزة الكلاستر اللي بعدها بتشتغلي برضو غرزة كلاستر. تقفليها كده، تاخدي اللفات كلها مع بعض كده. قفلنا الشكل ده اللي هي شبه ورقة الشجر كده زي ما انتي شايفة. تمام. بعد كده هنشتغل فوقيها غرزة كلاستر، فهترتفعي ال4 سلاسل اللي بنعتبرهم أول عمود منها، وتشتغلي كده على اللفتين بتوع اللي شايفيهم دول كده، تشتغلي عمودين 1 2. كده اشتغلنا غرزة كلاستر فوق غرزتين الكلاستر اللي قفلناهم. تاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي 4 سلاسل 1 2 3 4 على السلسلة رقم 5 بتشتغلي عمود. فوق العمود غرزة كلاستر، فهتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4 وتشتغلي فوق العمود غرزة كلاستر، فبتدخلي كده على اللفتين بتوع العمود تشتغلي عمودين 1 2 وتقفلي غرزة الكلاستر. كده اشتغلنا فوق العمود غرزة كلاستر زي ما انت شايفة كده. احنا عندنا كده غرز الكلاستر هتبقى هي الحرف بتاع المفرش. التكرار هيبدأ عندك من أول ما قفلنا غرزتين الكلاستر اللي عملوا لنا أول ورقة دي. تمام. بعد ما اشتغلنا فوقيها غرزة كلاستر عمود على 5 سلسلة وبعدين غرزة كلاستر، بتاخدي لفتين على الإبرة، سيبي سلسلة 2 3 4 وعلى 5 بتشتغلي عمود بلفتين. بعد كده بتشتغلي غرزة كلاستر، فبتشتغلي كده 4 سلاسل وتدخلي على الطرفين بتوع العمود تشتغلي العمودين بتوع غرزة الكلاستر. كده قفلناها. هنشتغل فوقيها غرزة كلاستر تانية، فهتشتغلي كده 4 سلاسل وتدخلي على اللفتين الاتنين دول اهم تشتغلي غرزة كلاستر، يعني غرزتين كلاستر فوق بعض. بعد كده تاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي جوه نفس السلسلة اللي هي السلسلة تعتبر عندنا رقم 10 اللي احنا سيبنا 4 سلاسل واشتغلنا على 5. ده كده بيبقى الشكل عندك وبيبقى مرفوع لفوق بالشكل ده. تمام. بعد كده بتشتغلي غرزة كلاستر، يبقى احنا زي ما شفتي كده غرز الكلاستر بتبقى فوق. هتشتغلي ال4 سلاسل وتقفلي وتدخلي كده على اللفتين تشتغلي العمودين بتوع غرزة الكلاستر.
بعد كده تاخدي لفتين على الإبرة وتسيبي سلسلة 2 3 4 جوه ال5 تشتغلي عمود بلفتين 1 2. الجزء ده بيبقى عالي معاكي لفوق كده. فوق العمود هنشتغل غرزة كلاستر، فهتشتغلي ال4 سلاسل وتشتغلي العمودين، بتدخلي على اللفتين بتوع العمود تشتغلي عمود 2 وتاخدي اللفتين، تاخدي لفتين على الإبرة، واحنا هنا هنقفل بقى اللي هي الورقة التانية. تمام، فبتجمعي غرزتين الكلاستر مع بعض، تشتغلي على أول غرزة كلاستر غرزة كلاستر وبتسيبي اللفات على الإبرة. تروحي على غرزة الكلاستر اللي بعدها تشتغلي عليها غرزة كلاستر فكده احنا لفيت غرزتين الكلاستر عندنا موجودين على الإبرة، بناخد اللفات كلهم مع بعض بسحبة واحدة، ده كده بيبقى الشكل عندك. تمام، ده نفسه هيتكرر تاني بعد، احنا هنا زي ما انت شايفة كده بعد غرزتين الكلاستر اللي جمعناهم مع بعض اشتغلنا الجزء ده، هنشتغله تاني للمرة التانية على 19 سلسلة. انا هشتغله معاكي عشان ما تتلخبطيش، بس تاخدي بالك كده ان من اول ما قفلنا اول ورقة ده بداية التكرار معاكي. هتشتغلي غرزة كلاستر، هتشتغلي 4 سلاسل عمودين على اول لفتين، تدخلي وتشتغلي العمودين، واحنا بندخل على اول لفتين بس عشان ما تكلكعش معانا. بعد كده بتاخدي اللفات مع بعض على خامس سلسلة بتشتغلي عمود، فبتسيبي سلسلة 2 3 4 وعلى ال5 بتشتغلي العمود. فوق العمود بتشتغلي غرزة كلاستر 1 2 3 4 وبتشتغلي العمودين. تاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي سلسلة 2 3 4 جوه ال5 اللي هي تعتبر 10 سلسلة معانا، بتشتغلي في الأول عمود بلفتين وفوقيه غرزة كلاستر. تقفليها وفوق غرزة الكلاستر بتشتغلي غرزة كلاستر تانية عشان تدينا الشكل ده. هتشتغلي غرزة الكلاستر التانية فوق غرزة الكلاستر، تاخدي اللفات وتاخدي لفتين على الإبرة وترجعي على نفس السلسلة اللي هي رقم 10 تشتغلي عليها العمود التاني. يعني احنا على السلسلة رقم 10 دي اشتغلنا عمود فوقيه غرزة كلاستر وفوق غرزة الكلاستر غرزة الكلاستر ورجعنا تاني اشتغلنا عليها عمود. تمام، بعد كده بتشتغلي غرزة كلاستر وبعدين بعد غرزة الكلاستر بتسيبي 4 سلاسل وعلى ال5 بتشتغلي عمود. فده كده الشكل عندك. تمام، فوق العمود غرزة كلاستر تشتغلي ال4 سلاسل والعمودين بعد ما اشتغلتي غرزة الكلاستر. تمام، بتاخدي لفتين على الإبرة وهنجمع غرزتين الكلاستر عشان المرة التالتة 1 2 التالتة. هتشتغلي أول غرزة كلاستر تسيبي اللفات على الإبرة وتروحي لغرزة الكلاستر اللي بعدها تشتغلي عليها غرزة كلاستر وتاخدي اللفات، فكده قفلنا رقم 3. تمام،
ده كده الشكل عندك. احفظي بقى الشكل كده عشان وانت بتكرري. هنا بقى احنا لما بيبقى عندنا 4 سلاسل عمود 4 سلاسل بنشتغل غرزتين كلاستر فوق بعض، وبعدين بنشتغل النص عمود على غرزتين الكلاستر اللي تحت اللي كنا شبكناهم في بعض. تمام؟ فهتشتغلي في الأول غرزة كلاستر، تدخلي على الطرفين كده تشتغلي العمودين، كده اشتغلنا غرزة كلاستر. هنشتغل فوقيها غرزة كلاستر عشان هتعدي من فوق الجزء ده كله. تمام؟ فهتشتغلي 1 2 3 4 وتشتغلي العمودين، بقى فوق غرزتين كلاستر فوق بعض. تمام؟ زي ما انت شايفه كده غرز الكلاستر كلها ماشيه بالطريقه دي. احنا هنا عندنا ايه؟ عندنا 4 سلاسل عمود 4 سلاسل، وعندنا فوقيهم غرزتين كلاستر فوق بعض. على غرزة الكلاستر دي هتشتغلي نص عمود، هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي كده مطرح ما قفلنا الأعمدة تاخدي اللفات كلها مع بعض. كده اشتغلنا نص عمود فوق ايه؟ فوق غرزة الكلاستر اللي كانت من 6 أعمدة. زي ما عملنا في أول السطر ارتفعنا سلسلتين وبعدين اشتغلنا غرزتين كلاستر، هنا السلسلتين دول هما النص عمود. هتشتغلي بقى زي ما بدأنا السطر بالنص عمود واشتغلنا غرزتين كلاستر فوق بعض زي دول، هتشتغلي نفسهم برضو. فهتشتغلي كده 4 سلاسل وتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي على الطرفين بتوع النص عمود كده، تشتغلي عمود، تدخلي تاني تشتغلي العمود التاني وتقفلي غرزة الكلاستر بينه معانا نص عمود. هنشتغل غرزة الكلاستر التانية، فهتشتغلي 4 سلاسل عمودين، انا اشتغلت معاكي الجزء ده كله عشان ميبقاش فيه اي لخبطه لو في اخت مبتدئه. تمام كده احنا ايه اشتغلنا اهو، بقى عندنا غرزتين كلاستر نص عمود وغرزتين كلاستر فوق الجزء ده. اما الجزء ده باين خالص اهو سهل وبسيط واشتغلتوا معايا. بنرجع بقى نكرر من اول غرزتين الكلاستر اللي هنشبكهم في بعض، يعني غرزه كلاستر من 6 اعمده. تمام؟ هتكرري من اول هنا كده، يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي بيبقى من اول غرزه الكلاستر اللي من 6 اعمده الأولى، يعني من أول الورقة الأولى دي بالشكل اللي انت شايفاه ده لحد ما بتشتغلي غرزتين كلاستر فوق بعض. بعدهم بقى بتبدأي تكرري كده، هتكرري اللي احنا اشتغلناه مع بعض لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي غرزتين الكلاستر، احنا هنا كنا بدأنا السطر بإن احنا ارتفعنا سلسلتين، بتسيبي أول سلسلة وبتدخلي جوه تاني سلسلة تقفلي منزلقة، وبتكوني قصة الخيط في الأول وسايبة حتة خيط كده عشان تقفلي بيها، تقفلي منزلقة. وبعد كده بتشتغلي سلسلة ودي سلسلة النهاية، وتسحبي الخيط تنزلي اللفة لتحت عشان تبقى في سوى السطر، وبعد كده بإبرة التقفيل بتقفلي كويس تحت غرز الكلاستر. تمام؟ بعد بقى ما بنخلص المفرش بنكويه، لما بتكويه بترفعيه لفوق كده بالشكل ده عشان يبان معاكي. طبعا هو مطرح مسكة ايدنا ما بيبقاش متظبط قوي، فانت بقى بتكويه او بتمشيه زي ما انت عايزة. اهم حاجة ان انت ترفعي الجزء ده كده لفوق عشان المفرش يبان معاكي. وانا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.